السلام عليكم، مرحبا بكم عندي في قناتي تعلم اللغة الفرنسية. اليوم ان شاء الله غنشوفوا ان او ان ام اي او افيك ام. غنشوفوا كل وحدة كيفاش كتنطق. نبداو على بركة الله. ان كتقرا اون. حاولوا تنطقوها من ورايا وتولي تجيكم ساهلة. كتقرا اون هذيك ان كتحس براسك راه كتنطقها اون. ناخدو اول مثال. لي زونفون. لي زونفون هنا قرينا اف ان فون. لي زونفون هما الاطفال. ان فونطوم. فون فون فونطوم هو الشبح. لي غون هما القفازات. اون اورانج. اون اورانج هو البرتقال. ان بونطالون. ان بونطالون هو السروال. ودابا غنشوفو افيك ان. افيك ان كتقرا اون تقريبا عندها نفس النطق ديال ام، غير في افيك ان كتحس بحال كتخرج وغنشوفو اول مثال. اون طونت. اون طونت هي الخيمه اللي كنديرو يا اما في البحر يا اما فاش كنكونو في شي غابه. سون 100. لارجون هما النقود. ان فون هو الريح. ان دونتيفريس. ان دونتيفريس هو معجون الاسنان. لي دون هما الاسنان. ان سيربون. ان سيربون تعبان. 30 هي 30. ودابا غنشوفو ام. دائما كتجي قبل من بي ام. شوفوا اول مثال. اون جامب. اون جامب هو الساق. لا شامبر. لا شامبر هي الغرفة. ان طنبور. ان طنبور هو الطبل. طبل. اون لامب. اون لامب هو المصباح. اون امبولانس. اون امبولانس هي سيارة الإسعاف. ونشوفو ام. ام بحالو بحال ام دائما كيجي من ورا بي ام. شوفوا الأمثلة. اون امبرانت. اون امبرانت هي البصمة. ان امبلوا. ان امبلوا هي الوظيفة. لا فام. لا فام هي المرأة. شوفوا انت كتقرا سي فاش كتجي من وراها ولا اي ولا ايغريك كتقرا سي. شوفوا لي زيكزامبل. سي avec ça prononce se. La souris هو حب الملوك. La balance هو الميزان. سي avec i ça prononce si. Le citron هو الحامض. Le ciseau هو المقص. C avec Y ça prononce si. C avec Y كتقرا بحال C avec I كتقرا si. La bicyclette هي الدراجة. Un cycliste هو راكب الدراجة. دائما سي فاش كتجي من وراها ولا اي ولا ايغريك كتقرا سي. ودابا غنشوفو سي فاش كتقرا ك. سي فاش كتجي من وراها ولا او ولا او كتقرا ك. دائما فاش كيتبعوا هاد الثلاثه ديال لي فويال كتقرا ك. ولا
فاش كيجي من وراها كونسون، حرف صامت بحال ال ار كتقرا ك. نشوفوا لي زيكزامبل. سي avec A, ça prononce K. Le canard. canard هو البط. un cartable. cartable هي المحفظة. ودابا نشوفوا سي avec O. سي avec O, ça prononce co. un coq. coq هو الديك. un costume. costume هي البدلة. سي avec U, ça prononce Q. Q. le calcul. le calcul هو الحساب. un cube. cube هو المكعب. ودابا غنشوفو سي فاش كيجي من وراها كونسون. سي فاش كيجي من وراها حرف اللي هو صامت كتقرا ك. اي حرف صامت. سي avec elle, ça prononce K. une clé. clé هو المفتاح. une classe. classe هو القسم. ودابا غنشوفو سي avec R. R consonne. donc كنقراوها ك. une cravate. cravate هي رابطة العنق. un crabe. crabe هو السلطعون. إلا لاحظتوا هنايا R ما نطقناهاش R، نطقناها خ. كرافات. دائما R فاش كتجي قبل منها سي كتقرا خ، ما كتقراش غ. كاينين دي كونسون اللي كيجيو قبل من R وكنوليو كنقراو R خ. ان شاء الله في الدرس الماجي نديرها لكم. ودابا غنشوفوا السي فاش كتجي في اخر الكلمه. السي فاش كتجي في اخر الكلمه دائما كتقرا ك. نشوفوا اول مثال. ان بيك. بيك هو المنقار. اركونسيال. اركونسيال هو قوس قزح. ودابا غنشوفوا سي سي دي. سي سي دي هي هاد العلامه اللي كتكون تحت السي دايره بحال خمسة. شنو هو الدور ديالها؟ الدور ديالها هو انها كتقرا السي واخا يجي من وراها فويال اللي كيتقرا ك. نشوفوا مثال. نورمالمون سي افيك ا كتقرا ك، ولكن هنا فاساد واخا جات السي من وراها ا قريناها صا حيت كاينه هاد السي دي. هنا في ليكزامبل تاني غارسون. نورمالمون سي افيك او كتقرا كو، ولكن حيت كاينه هاد سي سي دي قريناها سي غارسون. بقات لينا اخر حاجه وهي فاش كيكونوا دو سي شنو كتقرا. فاش كتكون دو سي مع اي ولا مع او كتقرا اكس. نشوفوا لي زيكزامبل. اكسيدون كيف ما شفتوا هنايا دو سي جات حدا اي نطقناها اكس. اكسيدون هي حادثه. لاحظ لي زاكسيسوار. لي زاكسيسوار هما المجوهرات. هنا جات حدا او. فاكسان. فاكسان هو اللقاح. لو بوكسان. بوكسان هو حلزون. وفاش كتجي حداها او ولا ا ولا او كتقرا ك، ولا اي كونسون كتقرا ك. نشوفوا لي زيكزامبل. اوكوبي. اوكوبي هو شي حد اللي مشغول. اوكازيون. اوكازيون هي مناسبه او فرصه على حساب السياق ديال الجمله. اكورد. اكورد هو اتفاق. لي زاكروك. لي زاكروك هما العوائق اللي كيكونوا عندنا في شي حاجه.
وغنقول لكم بسلام عليكم ونتلاقاو في الدرس الجاي إن شاء الله.